عسلامة، أنا سارة معيزي ريسبونسابل كوميرسيال ريجيونال في أوريفلام. باش تتابعوني في اون سيري دو فيديو اللي باش نحكي لكم فيها ونفسر لكم كيفاش تنجموا تنجحوا في لاكتيفيتي نتاعكم ولا في مشروعكم مع أوريفلام. مانيش باش نكون وحدي، باش يكونوا معايا دي ليدر اللي هما زادا يفون بارطاجي معاكم كيفاش نجحوا غراس محركات النجاح لي سي كلي دو ريوسيت اللي أوريفلام تحطها على ذمة الناس الكل باش ينجموا يحققوا أحلامهم. كل مرة واحد منهم باش يركز في واحدة من لي كلي دو ريوسيت هذيا باش يبارطاجي معاكم الاكسبيريونس نتاعو ونجاحه وهو يخدم بها باش الناس كلها تنجم تستنفع وتستفاد منه. جبت لكم اليوم دو ليدر اللي باش يحكيوا لكم على دو كلي دو لا ريوسيت كيفاش يخدموا بهم وكيفاش يستعملوا فيهم باش ينجحوا هما وليكيب نتاعهم. Bonjour Sarah. Bonjour. أنا هدى مرناوي. J'ai eu le titre récemment Gold Director مع أوريفلام. استعملت محركات النجاح اللي وفرتهم لنا أوريفلام باش نجم نقدم. منهم وأهمهم بالنسبة لي أنا هما لي كونفيرونس. دونك كيفاش استعملتهم سهله ياسر. مع كل بدايات نتاع البيريود دو كاليفيكاسيون نشوف في جروبي شكون لي بوتونسيال اللي نجموا ياخذوا باش يمشيو معايا في لي كونفيرونس الجايين كو سوا مانجرز داي سيمينار دو ديريكتور وحتى للخارج. كيفاش باغ اكزومبل احنا اقرب مانجر اقرب كونفيرونس هي مانجرز داي. دونك نشوف شكون اللي كان مانجر. دونك نذكروا انه هو لازم يعمل ان نوفو تيتر مانجر ويل دو لو غاردي والا افونسي من هنا لشهر ماي. والا اذا كان هو ماهوش مانجر قبل يعمل ان نوفو تيتر مانجر وكيف كيف وبيان اي لو غارد والا يزيد يقدم وبيان سور ديما زيادة الخير ما فيها ندامه. دونك من هنا لشهر ماي دونك بازلوا لنا شهرين قاعدين نعملوا في سويفي مع لي بوتونسيال اللي لازم يمشيو. دونك كيما فسرت لكم قبيله هذا بالنسبه لتونس. فما سيمينار دي ديريكتور كيف بالنسبه للي طلعوا دي 21%. دونك كيف نحاولوا باش نشدوا تيتر ويوصلوا لي ديريكتور وهكاك يكونوا انفيتي ليلتين مع أوريفلام في السيمينار دي ديريكتور الجاي. وحتى زاد لي كونفيرونس على لترونجي زاد ما فيهاش معناها ما نحطوهاش على جنب، بالعكس نحطوها ما بين عينينا ونخدموا عليها بيسك احنا ديجا بدينا في الشهر هذايا نحسبوا البيريود دو كاليفيكاسيون للديستيناسيون تاع الجولد كونفيرونس 2020. وهكاك نلقى روحي من غير ما تشعر بيسك انت مركزه على الكاليفيكاسيون عباد قاعده تخدم باش تكون حاضره. دونك الاكتيفيتي نتاعهم بطبيعتها باش تتبع لي بوينت نتاعهم باش يتبعوا لي تيتر نتاعهم باش يقعدوا ديما هما موتيفي. مع كل كونفيرونس يحضروها يكونوا موتيفي باش يحضروا الكونفيرونس اللي من بعد ما عادش يفلتوا لي زيفينمون مع أوريفلام. سيتي سا اون بريف. ميرسي هدى. دونك انت بالنسبه لك اكثر مفتاح تخدم عليه ولا اكثر كلي تخدم عليها هي لي كونفيرونس كسوا في تونس ولا برا من تونس. وبالطبيعه ما تحبش تمشي وحدك، تحب تهز معاك الجروب نتاعك وتحب تهز معاك لو ماكسيموم من العباد اللي حتى هما زاده كيفك مغرومين بالجو مع أوريفلام. هكا ولا؟ نقدم روحي. انا تقوى الشيخ ديريكتريس في أوريفلام. اليوم جيت باش نحكي لكم على كامبين اند بروجرام اللي هما الكتالوج اي لي بروغرام اللي عاونوني برشا في الخدمه نتاعي وعاونوني باش نخلي الريزو نتاعي اكتيف. انا كل اول شهر نشد الكتالوج نفليه قبل ما نحكي مع لي كونسلتانت وقبل ما نكونتاكتي الجروب نتاعي والكل. دونك نشوف الكتالوج شنو هو موجود فيه، نشوف البروغرام دو بيانفونو، نشوف لو بروغرام دو فيديليتي، نشوف لوفر فلاش زاده، نشوف شنو هما لي تشالنج اللي عاملهم لأوريفلام باش انا نعرف كيفاش نجم نخدم مع جروبي وشكون العباد اللي نجم نبدا بهم او موان من الاول. دونك بالنسبه للبروغرام دو بيانفونو هو حاجه اللي انا ما نجمش نستغنى عليها في أوريفلام في الخدمه نتاعي على خاطر هي المحرك اللي انا نستعمل فيه باش يخليني او موان ديما نخلي الريزو نتاعي ما يتيحش او ميم طون باش نخليهم ديما يخليو لي بوان نتاعهم ديما طالعين. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه لوفر في اي بي زاده نخدم به برشا. كل اول شهر نخرج الرابور داكتيفيتي نتاعي نهني العباد اللي ديجا الشهر اللي فات كانوا كاليفيي للبروغرام دو بيانفونو، كان بروميير ايتاب ولا دوزيام ايتاب ولا تروازيام ايتاب.
نهني زاده العباد اللي كاليفي للوفر في اي بي، نكلمهم ونعلمهم اللي هما عندهم دي كادو، نعلمهم زاده اللي هما لو كان باش يكملوا لي بوان تاعهم ينجموا زاده يكونوا اليجيبل للبروغرام دو بيانفونو دوزيام ايتاب والا تروازيام ايتاب. بالنسبه للبروغرام دو فيديليتي نحاول كل اول شهر نعمل لهم فيديو صغيره نوري فيه البروغرام في اي بي نتاعنا. بالنسبه للعباد الجدد قبل ما نحكي لهم على لوفر في اي بي نحكي لهم على البروغرام دو بيانفونو، نحاول ديما نخليهم يقربوا لل 125 بوان. اون فوا وصل الكونسلتون عمل 125 نقطه نتاعو، لهنا نحكي له على لوفر دو فيديليتي ونقول له راهو اذا كان انت باش تكمل لي 150 والا لي 175 والا لي 200 بي بي راهو هاو الكادو اللي تنجم تتمتع به، كان باش ياخذوا في الشهر هذايا والا كان باش ياخذوا في الشهر اللي من بعد. بالنسبه لي كونسلتون جدد انا من الاول ما نجبدلهمش على لي بوان، نحاول ديما نشوف شنو ما لي بوزوان تاعهم الاول، شنو هو لي برودوي اللي هو يستحقوا، قداش البودجي اللي نجم يعدي بيه كوموند، ونختار معاه اول كوموند. دونك اول كوموند ديما نحاول تكون دي برودوي دو سوان باش وقت اللي تعطي ريزولتا على وجهه ديما عاود يرجع لي من بعد، وكي ننصحوا بعد بحاجه بارفان والا باي برودوي اخر يكون ديجا عنده فيا ثقه ويعدي ويكمل لي بوان تاعو من غير ما يقلل. بيان سور بيسكو من الاول في اول كوموند ليه نعاونو كيفاش يعدي كوموند وحده، مي او ميم طون نعلمو كيفاش يعدي الكوموند نتاعو وحده. سي بون عدى الكوموند نتاعو الكل، اذا كان لقيتو قريب برشا للبروغرام دو بيانفونو لهنا نحاول نخليه نقول له راهو اذا كان انت تكمل مثلا 2 ولا 3 برودوي راهو عندك الشهر الجاي عندك الكادو الفلاني اللي انت باش تاخذه مثلا 15 دينار في عوض 40 دينار والا في عوض 45 دينار، ولهنا باش يبدا هو يزيد يتحرك اكثر على خاطر جينيرالمون لي كونسلتون جدد يحبوا لي كادو، يحبوا حاجات اللي باش يتمتعوا بهم من الاول ويحبوا ياخذوا حاجات دو فالور وباقل سوم. اون فوا وصل تمتع بالبروغرام دو بيانفونو نتاعو لهنا باش نزيد نشربوا اكثر على لوفر في اي بي. بيان سور ديما ندخل نشوف تصاور مزيانين على لوفر في اي بي، نحاول نعمل انا فوتو باللوفر هذايا باش ديما نحسس لي كونسلتون اللي راهي هذيك راهي فوتو ريال، راهي ماهيش حاجه معناتها جايبينها معناتها من برا كيما معناتها ساعات احنا كي نشوفوا حاجه ماهيش موجوده في الكتالوج نقول لك لا في الكتالوج مزيانه وبرا من الكتالوج لا، دونك نحاول ديما نقرب لهم التصويره للواقع اكثر. دونك فوالا يعدي جينيرالمون يعديو معناتها لي كوموند نتاعهم اكثريتهم يسكروا معناتها 200 بي بي نتاعهم، مي اذا كان احنا من الاول كونسلتون وقت اللي يدخل من الاول تقول له انت راهو لازمك تعدي كذا وكذا بوان ولازم تدخل في الاوفر في اي بي نتاعك والكل، خاطر اكثريه العباد وقت اللي يبداو جدد ما يعرفوش لي كاتالوج، ما يعرفوش شنو لي زوفر، ما يعرفش 200 نقطه كيفاش سورتو كيفاش ينجم يلمها. دونك وقت اللي احنا نعاونوهم من الاول راهو حاجه تشجعهم باش ينجموا يكملوا لي بوان نتاعهم، مي او ميم طون ما لازمناش ننساو اللي راهو فما استيوس اللي نعمل فيها كل شهر اللي هما لي باك دو ديماراج، نحضر ديما كل اول شهر دي باك. لي باك هذوما يكونوا فيهم بيان سور نومبر دو بي بي اللي الكونسلتون وقت اللي معناتها يعدي كوموند هذيك يلقى روحه قريب برشا للوفر دو بيانفونو والا لوفر في اي بي، دونك ما يحسش روحه معناتها تحكي له على نقاط هو ماهوش فاهم شنو هو النقاط هذوما، يلقى روحه عنده باك، والباك بيان سور لازمها تكون متنوعه ما تكونش كلها بارفانات ولا كلها دي برودوي دو سوان، نحاول ديما نجم معناتها نختار دي شوا، مي او ميم طون لي شوا ما تكونوش هكاكا معناتها بطريقه عشوائيه، لا راهو لي شوا نتاعي وقت اللي نختارهم بيسكو احنا لي ليدر في اوريفلام نعديو ديما لي كوموند نتاعنا كل معناتها في اول شهر، دونك نعرف انا شنو هو موجود كاوفر الشهر اللي بعد، دونك ديما لي باك نتاعي يكونوا يكملوا بعضهم الشهر هذا يعدي باك الكميله نتاع الباك نتاعو تكون في الشهر اللي بعد، وهكاك ديما الكونسلتون يقعد ديما عنده دي برودوي اللي لازم ديما يعديهم، وكل برودوي الكميله نتاعو يلقاها في الشهر اللي بعد. دونك فوالا هذايا كيفاش انا نستعمل في اللوفر داكور. هذايا كيفاش انت افيك لي نوفو سورتو معناتها حكيت لنا. انا نحب نسالك توا تقوى
انت قلت من بكري جبت لنا على الرابور داكتيفيتي اللي طلعوا باش تشوف سورتو الجماعه جدد الشهر اللي فات زيتي كاليفيي بروغرام دو بيانفونو، تهنيهم على الرياليزاسيون تاعهم، تزيد تشرحهم باش يكملوا حتى بور لا دوزيام ايتاب. حكيت لنا على الجدد بالكل نتاع الشهر اللي نحن فيه، كيفاش انت معناتها تشرحهم باش يشرو دي برودوي، وبعد بشويه بشويه معناتها سيستم مراحل حتى يمين معناتها في اخر الشهر يلقى روحو كاليفيي توت لي زوفر اللي نجم معناتها يستنفع بهم. نحب نسالك توا بالنسبه للي كونسلتون اللي ديجا اكزيستون في الريزو نتاعك، اللي مثلا عنده شهر ولا شهرين ولا ثلاثه ما عندهاش حتى كوموند، دونك ما يعرف حتى شيء على لي نوفوتي اللي موجودين عندنا في الكتالوج. كيفاش تتعامل معاهم؟ كيفاش اسكو عندك ان بلانينغ معناتها تتعامل بيه، تكونتاكتي بيه الجروب نتاعك باش تستحفظ بالاكتيفيتي نتاعو ولا كيفاه؟ بي دونك انا لي كونسلتون انا عندي فما حاجتين. فما لي كونسلتون اللي قريب يخرجوا من الفورس دو فونت نتاعي هذوكم نتعاملوا معاهم بطريقه، وفما لي كونسلتون اللي ديجا عندهم اكثر من 4 اشهر اناكتيف وخرجوا ديجا من الفورس دو فونت نتاعي. دونك انا نبدا بالعباد اللي خرجوا من الفورس دو فونت نتاعي. دونك اول حاجه نقول لهم نسالهم اسكو عندهم الكتالوج ولا لا. بيان سور اكثريتهم باش يقولوا لي لا راهو احنا ما عندناش الكتالوج. دونك نسالها شنو الحاجات اللي هي مستحقتهم في دارها وعندها برشا ما خذيتهمش من اوريفلام، مي او ميم طون وقت اللي انا نبدا نسال فيها ما نسكتش، على خاطر اكثريه العباد وقت اللي تسالوا هو ما يجيش لباله حتى حاجه. دونك نسالها ونبدا او ميم طون نبدا نورق في كتالوج ونقول لها باغ اكزومبل الشامبوان اللي هو اون بروموسيون الشهر هذايا، والا تحب لي بارفان اللي هما ديجا اون بروموسيون. دونك نبدا انا قاعده نعطي فيها في فكره على الكتالوج شنو فيه، خاطر جينيرالمون فما عباد اللي يسكروا عليك من الاول تقول لك لا انا راني ما نحبش نعدي كوموند. دونك انا باش ما نخليش تسكر عليا وما تقوليش لا انا راني مانيش انتريسي والا ما نحبش نعاود ناخذ الكتالوج مره اخرى، تو سامبلومون نبدا نحكي معاهم، نبدا نورق في كتالوج او ميم طون نبدا نحكي على لي زوفر ولي بروموسيون اللي موجودين، وانا نسمي لها معايا راهو فما اوفر في اي بي، راهو فما شنو موجود فيه لوفر، شنو اللي باش تتمتع به وقت اللي ترجع الكود نتاعها. وديما نقولها راهو حاول ما تخليش الكود نتاعك يكون اكتيف لمده طويله، على خاطر الكود راهو ينجم يتنحى وقت اللي تخليه اناكتيف. تقول لي باهي اوكي انا شنو بقداش نجم ناخذ؟ نقولها انا مثلا قداش انت البيدجي نتاعك وما نسكتش، نبدا نسمي لها نقول لها مثلا انت البيدجي نتاعك 50 دينار 60 100 دينار. اللي لاحظته انا اكثريه لي كونسلتون ديما يقسموا الشيفر اللي احنا عطيناه سور دو، دونك يقولوا لي اكثريه العباد يقولوا لي 60 دينار. نقول لها داكوغ انا باش نشوف لك حاجات اللي هما موجودين اون بروموسيون في الكتالوج الشهر هذايا واللي ما يفوتولكش 60 دينار بالفري دو ليفريزون، ونبروبوزي عليها حاجات اللي باش من بعديك تنجم معناتها تعدي فيهم الكوموند والكل. بعد ما توصلها الكوموند نقول لها كلمني اول ما تجيك الكوموند، وقت اللي تكلمني نقول لها راهو وقت اللي تكمل نومبر قداش نقصها من البوان، بيسكو هما لي كونسلتون القدم عندهم ويعرفوا الكتالوج شنو، يعرفوا لي بوان شنو معناتها قداش والكل. دونك نقول لها راهو وقت اللي كي تكمل كذا وكذا بوان راهو تنجم تتمتع بالكادو الفلاني، ونبعث لها التصويره نتاعها وهي بيان سور تقول لي اسكو انتريسي ولا ماهيش انتريسي فيه. ونتصور راسي لو ميم سيستيم اللي تتعامل به حتى مع لي زيناكتيف 3 و 2 بون جماعه الاناكتيف 1 يظهر لي اهون شويه على خاطر يبدا عندهم جينيرالمون لو كاتالوج باسكو الشهر اللي فات شايلين ماداتهم وكل شيء. كيفاش تتعامل معاهم؟ الاناكتيف 1 دونك الاناكتيف 1 انا نكلمهم ابارتيغ من 3 سيمين، نشوفهم شنو معناتها لي كوموند نتاعهم شنو حاضرين، داكور مي او ميم طون نشوف سورتو لي زوبجيكتيف نتاعهم، نشوف اذا كان عندهم عباد تحتهم نقول لهم راهو لازمكم تخدموا على النيفو الفلاني، وديما نحكي معاهم على كوموند بيرسونيل من اول الشهر. يعني تويك براتيكمون الفورس دو فونت نتاعي برشا منهم استانسوا انهم يعديو لي كوموند نتاعهم من اول الشهر. دونك فوالا داكور ميرسي تاكوا. هذه اليوم شفتوا نو دو ليدر البارتاج نتاعهم مع دو كلي دو لا ريوسيت كيفاش هما يخدموا بهم. استناونا في دوتر فيديو باش تشوفوا كيف بارتاج نتاع دوتر ليدر مع لي كلي دو لا ريوسيت الاخرين.